شافعت كلام كلب عايش احسن مني أنا. اقسم بالله لا قرض. بينا احنا. درت الطلبه. بينا احنا باش طلعتي تاع رئيس. وانا معكم. ولا ما معنا. أنا ما معك. قلتي معنا والو. أنا. ما درتي معنا والو. كتبان لي جالس مجمع، كتبان لي جالس مجمع. لا، ما جداش، ما جداش. انا مزيود التماره في عمري 50 سنه من الصقر. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، كنتمنى تكونوا بخير. احصلت يا السي رئيس الجماعة. ايوا جاوب، جاوب الناس على المطالب ديالهم، جاوب الناس على الوعود ديالهم. وانت تبرق في عينيك. شفتوا الاخوان كيفاش كيبرق في عينيه؟ شتي الاجوبه اللي عنده؟ مبرد اعصابه هذا السيد، مبرد اعصابه. الناس كتفقس، هو برد اعصابه، دايره فريكو، بارد بارد، ما عندوش مشكل. شتي الاجوبه كي دايرين؟ كتملص. اي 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 اي، اش كيديروا للتملاص من تيحصلوها؟ اعطيهم شي جواب مقنع، اعطيهم شي جواب مقنع للاخوان. الله الا حصلوك. هادو هما الناس المناضلين، هادو هما الناس اللي كيهضروا على حقهم، هادو هما الناس اللي باغي البلاد تزيد لقدام. حصلت يا السي رئيس الجماعه. ايوا جاوب، جاوب الناس، جاوب الناس. حقا ما حقا والواد تتجمع الملف وتتدمص الملف، وغنصاوبوا لكم هذاك الشيء لاحقا لاحقا، حتى يدير في عمره 100 عام، تيولي الطوبيس سايقو قرد. هذاك الشيء اللي كاين السي رئيس الجماعه، هادشي اللي فهمت انا من هذا الفيديو. ولكن الاخوان حصلوك قطي، حصلوك الناس وشدوك قطيا، وليتي عا كتخرج بعينيك. فين هي ديك الوعود، الوعود الفاشله الكاذبه اللي كتبتي على المواطنين؟ الله الا حصلوك هاد الاخوان، حصلوك، ومن حقهم هما اللي ردوك رئيس وطلعوك ووليتي رئيس الجماعه. اين هي الحلول؟ اين هي الوعود اللي عطيتوهم الصادقه قبل ما تنجحوا؟ ولكن ملي كتنجحوا كتغرقوا، كديروا الجدوره، كديروا الفيلات، كديروا الديور، كديروا المناصب، والمواطن حقا ما حقا هزوا الماء. وهادشي اللي بان ليا الاخوان. حصلوه حصلوه، ويلي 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 ويلي، حصله كي دايره. شدوه قطيا، كيطلقوا الاول كيشدوا الثاني. كون كنتي صريح مع الناس، كون كنتي صريح مع الناس وعندك مصداقيه في العمل باش وعدتي الناس، كنتي غادي تجاوب. رفيد عطاه على الرفيد، عطاه على السليت والتملميص. على التملميص كيديروا ليه هادوا؟ تيتملمصوا الاخوان، كيتملمصوا. شوف واش كيتملمص ليهم دابا. ولو جمله مفيده قالها في هذا الفيديو، والو والو، صافي تقاضى. قبل ما تنجحوا في الانتخابات وتوليو رؤساء وتطلعوا وتشدوا وديروا الجدوره وديروا الفيلات، كتعطيو الوعود، كتعطيو الكلمات، كتعطيو برنامج كيطيقكم الانسان. ولكن غير كتشدوا المناصب وكتمكنوا كتبداو تخوقوا على عباد الله. عامره في خاويه، اش كديروا ليها؟ ميسي ولا مارادونا في ياماتو. ها هو حاصله كي دايره، حاصلوك الاخوان. ايوا فيد، فيد الناس، اعطيهم بما يفيد ما قدمتيه قبل ما تنجح. اما دابا ملي نجحتي اللي عطا الله عطاه. واو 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 واو، ها المفسدين ديال هاد البلاد ما عرفت امتى غينتهي الصلاحيه ديالكم. الدنيا وغدا الاخره غتعاقبوا على هاد الشيء. اخوان ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في هاد القناه وبارطاجيو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.